بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر. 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 وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الرازقين. هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين. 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 يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا الله الجليل الجبار. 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 سبحان القائم الدائم. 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 سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم.
سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت لا إله إلا الله والله أكبر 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 وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين والحي القيوم الرحمن الرحيم هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ما شاء الله لا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله الجليل الجبار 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 سبحان القائم الدائم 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 سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وبركة في الرزق والعمر والأهل إنك أنت الغني الحميد اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وبركة في العمر والمال والأهل إنك على كل شيء قدير لا إله إلا الله والله أكبر لا
لا إله إلا الله والله أكبر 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 وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الرازقين هو الحي القيوم الرحمن الرحيم هو الحي القيوم الرحمن الرحيم هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ما شاء الله لا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله الجليل الجبار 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 سبحان القائم الدائم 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 سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت لا إله إلا الله
والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين. والحي القيوم الرحمن الرحيم. هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين. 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 يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا الله الجليل الجبار. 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 سبحان القائم الدائم. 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 سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العز والجبروت. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وبركة في الرزق والعمر والأهل. إنك أنت الغني الحميد. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وبركة في العمر والمال والأهل. إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر.
لا إله إلا الله والله أكبر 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 وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الرازقين هو الحي القيوم الرحمن الرحيم هو الحي القيوم الرحمن الرحيم هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ما شاء الله لا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله الجليل الجبار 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 سبحان القائم الدائم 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 سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر
وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين والحي القيوم الرحمن الرحيم هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ما شاء الله لا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله الجليل الجبار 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 سبحان القائم الدائم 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 سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وبركة في الرزق والعمر والأهل إنك أنت الغني الحميد اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وبركة في العمر والمال والأهل إنك على كل شيء قدير لا إله إلا الله والله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر
أكبر لا إله إلا الله والله أكبر وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الرازقين هو الحي القيوم الرحمن الرحيم هو الحي القيوم الرحمن الرحيم هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ما شاء الله لا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله الجليل الجبار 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 سبحان القائم الدائم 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 سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت لا إله إلا الله والله أكبر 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 وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين وارحم وأنت خير الراحمين
الصالحين هو الحي القيوم الرحمن الرحيم هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ما شاء الله لا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله الجليل الجبار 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 سبحان القائم الدائم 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 سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وبركة في الرزق والعمر والأهل إنك أنت الغني الحميد اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وبركة في العمر والمال والأهل إنك على كل شيء قدير